السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، يا ربي تكون احوالكم طيبة والله يسهل على كل وحده. شكرا لكم بزاف على الميساجات اللي خليتوا ليا في اخر فيديو حطيت لكم. شكرا لكم بزاف بزاف على الميساجات الزوينة ديالكم، وشكرا لكم بزاف على الدعوات ديالكم. الله لا يخطيكم تنتوما، الله يسهل عليكم. اللي كتمنى شي حاجة الله يكتبها ليها يا ربي ويكتب لها فيها الخير ان شاء الله يا ربي. الله يكتب علينا مكاتب الخير، والحاجة اللي فيها الخير هي اللي غادي نشوفو. حنا كندعيو وربي كيعطينا داكشي اللي كيصلح لينا. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الرزق، والحمد لله على نعمة الصحة، والحمد لله على نعمة العقل. هادو هما المهمين، وشي الاخر راه حنا كندعيو الله وربي راه ما كيخيبنا. المهم البنات، ملي حطيت لكم هاد الكيك، بزاف ديال البنات فاش شاركت معكم هاد الكيك، صراحة ما صورتهاش، شاركت معكم بحال اي حاجة كنشاركها معكم يوميا. بالنسبة لذكر اليوميات البنات، اللي باقي ما دخلت عندي الانستغرام ديالي، فكنشارك معكم اليوميات ديالي في les stories. الانستغرام ديالي Beauty Cooking Beautiful. بالنسبة les pages ديالي كاملين في اي محطه، بلا ما نذكر الاسماء، راه نفس السمية عندي Beauty Cooking Beautiful، او لا كتبوا غير by عيشه غطلع لكم. كنشارك معكم اليوميات ديالي تما، كنشارك معكم بزاف ديال الحويجات اللي هما مفيدين او لا كما تنقولوا غتستافدوا منهم. بالنسبة لهاد الكيكه، درتها كيكة عاديه، شي حاجة اللي انا كيكة بالنسبة ليا كندخل الكوزينة راه كنكون كنوجد شي حاجة وكنوجدها دغيا دغيا. ملي حطيتها في story كلشي كيسولنا شنو درتي في كيكه، شنو درتي في كيكه، شنو الكيكه. البنات راها ساهله مهله. درت جوج بيضات كما كتشوفوا تما، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، كاس ديال سنيده، درت المعلقة ديال الخل، ودرت جوج خمارات حمرين. والحاجة الوحيدة اللي كانت الاضافة اللي كانت كتخلي هاد الكيك انه يتشقق بحال هكا، هي انك كتخلي الكيك من بعد ما كتخلطو كتخليه ويخمر شوية لمدة نص ساعه، عاد كتدخلوها للفران. هادشي اللي كاين في الكيك. وبالنسبة للدقيق، درت 2 كيسان ونص ديال الدقيق. الدقيق كيبقى حسب الحجم ديال البيض. ودرت ربع الكاس ديال الماء. قادي الصوت ولا ما عرفتش كانت قالت ليا. راه تبارك الله، عرفتي، راه اللي ما جربش هادشي راه ما تيعرفش شنو هو تماره ديال المونتاج وتماره ديال انك تصوري وتموضيفي صوت. راه كنقادو الصوت وكلشي، راه كتجي غير جملة من الطفل راه كيخصك تعاودي كلشي، اولا بعض المرات صافي كتعيا ما كتعاودي، كتضطري انك المقطع كله مقاد، كتكون في هذيك la partie اللي خاسره، فكتجي تقطعي ديك la partie اللي خاسرة كيمشي ليك واحد النسبة ديال الصوت. يعني ملي جيت نقول نص ربع كاس ديال الماء، ما بانش ربع، بان كاس ديال الماء يعني، ولكن انت غتشوفي راه غيبان لك، يعني تيبان لك ربع كاس الماء، راه باينة ربع كاس الماء. كاينين شي بنات ما شاء الله، الله يهديهم، كيخصك تشرحي لهم بالخشيبات، لان شي حوايج راهم باينين، لان الصورة بعض المرات كتكمل الفيديو، بعض المرات الصورة كتكمل الفيديو وما تحتاجيش انك تسمعي الصوت باش تعرفي شنو كاين. ربع الكاس الماء فيه معلقه كبيرة ديال الخل، هذا هو اللي كاين في الكيكه. صافي، كنخلط المقادير كاملين بهذا بالضراب اليدوي، ما درت لا mixeur لا الضراب الكهربائي. كنخلطوا الكيكه عاديه، من بعد كنضيفوا جوج الخمارات، كنخلطوا الكيكه وكنديرها في ال moule، كنزوقوا ب les framboises اولا les fruits secs اولا اي حاجة بغيتو ديروا، اولا التفاح اللي بغيتو. وكتخليو الكيك ديالكم تقريبا مده نص ساعة حتى كتلقاوها شوية طلعت مع داك الخل كيتفاعل مع الخميره، كتدخلوا الكيك ديالكم الفران. انا كندير اقل من 180 درجه، ما كنديرش 180 درجه كامله. انا بالنسبة لي عندي فران ديال الضوء، كندير قل من 180 درجه. صافي، كنخلي الكيك ديالي كنشعليه من التحت وكنخليه يطيب على راحته حتى كتفوت واحد 25 دقيقه. ما كنحلش عليه في الدقائق الاولى حتى كتفوت 25 دقيقة وكنحل الفران. كندير داك ال cordon ديال الخشب، داك ديال les brochettes، كنقيس زيت العجينه، راه كنخلي الكيك ديالي يطلع مازال كتبان لك الكيك ناشفة وتحمرات. انا بالنسبة لي ما كنشعلش الفوق، فالكيكه ديالي كتحمر من الفوق ومن التحت. الفران ديالي شوية مجهد، فكيحمر ليا بعض المرات الكيك قبل ما يطيب، الا ما نقصتش الحرارة كيحمروا ليا قبل ما يطيب. هادشي اللي كاين في الكيك. نتمنى يا ربي ما نكون نسيت شي حاجه. اش كنت باغا نجاوب لكم عليه؟ المهم صافي، هنا دوزت على الكوزينه. كاين واحد السيدة اللي عزيز عليها هادشي، دائما فين ما نتلاقى بها: عافاك عائشة ديري لينا، والله الا كيعجبني. قالت لي كنجلس. ما كيكون راشقه ليا على حتى شي حاجه. هي كنشوف الفيديو ديالك كنوض كان قالت لي واش حيت كنعرفك، قالت لي ماشي بحال شي واحد ما كنعرفوش، قالت لي دابا بحال كيقول فيا الحماس حيت كنعرفك، غير كنشوفك تشقي تنوض انا كنشقى. اسهل ما يكون. هنا نصبت واحد الكويميله في نهار، كنت غير انا وبناتي الصغار صراحه، درت كويميله بالخضره، فدرت غير داكشي اللي عندي، صراحة جات بنينه تبارك الله ما شهيتكم. كان داك الجو ديال داك النهار غير ديال الكويميله. ايوا هذا ما كان، نتمنى تعجبكم la vidéo، نتمنى صراحة ما نغبرش عليكم، وما تنبغيش نحط لكم صراحة اي حاجة، وفي نفس الوقت ما تنبغيش نغبر عليكم. هي خلاص في les shorts كنكون حاضره، ولكن في الفيديوهات الطوال كاينين الناس اللي كيعجبهم الفيديوهات الطوال. مهم انا ما تنبغيش نبقى غير نرون، ولكن مرة مرة غنبدا نرون عليكم باش هكا نبقى دائما حاضره معكم. المهم الا وصلت اختي لهنايا باقي ما درتيش ليا j'aime، ما تنسينيش من les j'aime، وما تنساونيش من les commentaires الزوينة ديالكم. والناس اللي باقي كما قلت لكم اللي ما دخلوش الانستغرام ديالي، مرحبا بكم. الانستغرام ديالي Beauty Cooking Beautiful، مرحبا بالجميع وشكرا لكم بزاف. والناس اللي عاد دخلوا القناة باقي ما تابونوش، مرحبا بكم تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والناس اللي déjà دخلوا عندي وباقي جداد، مرحبا بكم والف مرحبا. نورتوني، نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. وهكا كانت غديوه ديالي، كانت كويميله بالخضيره، درت هنايا la salade بال tomates cerises والخيار وهذا والخس، وهنايا حطيت باش ندير عصير. وهذه هي الكيكه ديالنا، هي واجدة. واخا تشوفوا هكا كاين في الاول كتكون ديك القشرة الفوقانيه، ملي كتحيدوها في الفران كتبان لكم ديك القشرة الفوقانيه شاده في راسها، تتبان لكم بحال قاصحه، ولكن من بعد ما كتحيد الكيكه اللي كتجلس شوية راه سميتو كيبقى هشيش، وكتجي الكيكه زوينة والمذاق يا ليل يا عين خلاها بدر، كتجي واعرة. وهذا ما كان. وبالنسبة لهنايا شاركت معكم هاد les bijoux يا اختي الزاز، يا اختي الزاز يا الزاز. المهم بالنسبة لهاد السيدة راه عندها la page انستغرام ديالها، غنخليه لكم حتى هو في صندوق الوصف. السيدة كدير هاد الشيء رائع، شي حاجة اللي هي ما كتخسرش، شي حاجة اللي هي la qualité زوينة كما قلت لكم، راه شاركتها معكم في فيديو في انستغرام. صراحة المنتوجات ديالها فنين. فهاد السيدة ما كديرش فقط les bijoux، كدير لوي ديال Primark، تدير ديال اكسيون، كدير البيجامات، كدير البانطوف. المهم ملي غتدخلوا la page ديالها راه غتشوفوا عندها بزاف ديال les articles. ان شاء الله نتمنى تعجبكم. السيدة كنعرفها شخصيا، والسيدة الله يعمرها دار، قلبا وقالبا تبارك الله عليها، الله يسخر ليها. فبالنسبه لهذا الفيديو اللي غتشوفوا دابا، فاي حاجة كتشوفوها في هذا الفيديو هادي او لا فات لكم شريتوها ولا سمعتوا عليها، فغادي تلقاوها في ال page ديالي اللي هو projet ديالي Black Orchid. مرحبا بكم، كنبيع جميع الانواع ديال العطور الشرقية، les dupes ديال les parfums، البخور، المعطرات الفراش، معطرات الجو، les crèmes، اي حاجة كتشوفوها هنايا او لا فايت لكم خديتوها ولا سمعتوا عليها فغتلقاوها عندي في la page ديالي. مرحبا بكم، اللي بغات اي حاجة تواصل معايا، كاين numéro التليفون ديالي، كاين ال site ديالي، وكاين ال numéro واتساب. اللي بغى شي حاجة مرحبا بكم. كندير التوصيل لجميع المدن. بالنسبة les produits اللي كندير فانا كنتعامل بالمعرفة، فالحاجه اللي ماشي originale ما كنجيبهاش، ما غاديش نخدم على les pages ديالي وضربت عليهم تما غادي نجي نبيع شي حاجة اللي ماشي qualité، فما يمكنش ليا نغامر ب la page ديالي، واصلا انا ماشي ديال داكشي. الحاجة اللي هي qualité qualité، الناس اللي كنتعامل معاهم كنتعامل مع الناس اللي معرفة، الناس ديال ال domaine، فالناس كان ماشي غير باغيين يبيعوا ليا وانما كيعرفوني. كنجيب الحاجة المزيانه، les parfums اميره العرب، يارا، ترياق، اي نوع ديال البارفان، اي حاجة خرجات، سمر فوريفر، نومن، les dupes ديال les parfums، البخور، المعطرات الفراش، معطرات الجو، اي حاجة بغيتو غتلقاوها في ال page ديالي. مرحبا بكم، كندير توصيل لجميع المدن. غنخلي لكم page انستغرام ديالي تحت la vidéo، ومرحبا بالجميع، ونتمنى يعجبكم الفيديو. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.